غريب انت. شو بدك بالكهرباء معلم؟ برادك فاضي، ورقة التوت اللي لابسها لا بدها غسيل ولا كوي. الحمام، إلي شو الحمام؟ اعمل لك محاضرة عن فوائد المي الباردة. تفضل. وأصلا ما في داعي للألفطة وانت شكلك بهالدقن مثل مكنسة السحرات بأفلام الكرتون. شكرا. لا رح تشوف حدا، ولا حدا طايق بهالظروف يشوفك. بدك تشحن البطارية، عمرين وهالضو دخيلك. طالما في ضوء انت مأنبز، واذا انبزت خود على تفكير، واذا فكرت اكيد رح تنجلط. فطب ونام اشرف لك. بالنسبة للتلفزيون بلاها شفت الناس كيف عايشين. جنابك لازم تتعلم تشوف النص المليان من الكاسي. ولأنه بدك ضوء لتشوفه، أسع هيك لضويلك بالقداح. إيه، روح. بالأدوات المتاحة لازم نحكي بصراحة، تشجيعا للسياحة ترقيعا للظروف. بالأدوات المتاحة لازم نحكي بصراحة، تشجيعا للسياحة ترقيعا للظروف. ضويلي بالقداحة دخيلك ما عم شوف، واعطيني استراحة لأحكي عالمكشوف. بالأدوات المتاحة لازم نحكي بصراحة، تشجيعا للسياحة ترقيعا للظروف. قويلي هالمناعة، حفز لي هالشعور، ركز لي عالقناعة وانسى باقي الأمور. بالأدوات المتاحة لازم نحكي بصراحة، تشجيعا للسياحة ترقيعا للظروف. وحلمت إنك تكبري، ورضيت فيكي بالقليل، وحفيت كرمالك وعلقت بخيالي صورتك مثل العروس. ما حملتك، ما أخدتك معي، بس لما وصلت كان الأثر يلي عجسمي من أظافيرك بكفيني عمر. ما شرحتلك شعوري بالنصر، ضحكتك آخر بعد مفهوم بالنسبة إلي، والدفى المرسوم بالألوان على الحيطان بارد. شو كسرتي بخاطر المارد، شو جبرتي بخاطر الفانوس، والحلم يلي بقي صامد ما كان صامد، كان محبوس. حب عذري من طرف واحد، شي طبيعي ينتهي بكابوس. ضويلي بالقداحة دخيلك ما عم شوف، واعطيني استراحة لأحكي عالمكشوف. بالأدوات المتاحة لازم نحكي بصراحة، تشجيعا للسياحة ترقيعا للظروف.